السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة تعلم اللغة الفرنسية. في هاد الدرس هدا غادي نتعرفو على الغومون ديال Il était une fois un vieux couple heureux. هاد الغومون ديال محمد خير الدين اللي هو ضمن لا ليتيراتير مغربيين ديكسبرسيون فرونسيز، وهاد الغومون نشر في 2002. نفوتو نشوفو الفهرس اللي غنخدمو به. غادي نتعرفو على الريزيمي، على لي تيم أو المواضيع التي تتطرق على هاد الرومون، لي بيرسوناج، والكادر سباسيو تمبوريل يعني الزمان والمكان ديال الأحداث. نبداو بالريزيمي. Ce roman raconte la vie d'un vieux couple heureux qui vivait dans une vallée au rythme des saisons. Bouchaïb, au passé agité, rentre d'une carrière militaire pour travailler la terre de ses ancêtres et vivre auprès de sa femme dans la cuisine, le régal et la présence, l'aspect et l'horacière. En effet, Bouchaïb calligraphie en langue tifinagh un long poème à la gloire d'un saint méconnu tout en vivant d'été chinois aussi de France. L'imam de Madrasa du village trouva le moyen de faire éditer le poème qui est mis aussi en musique, chanté par Grace et diffusé à la radio. Même Radouane, l'ami de Bouchaïb, qui vit en France depuis 30 ans, prend connaissance des poèmes de Bouchaïb, ce qui le pousse à lui rendre visite. Malgré l'isolement du village, la modernité commence à se faire sentir. Les plaies récalcitrants finissent par abdiquer par commodité à la facilité. Bouchaïb et sa femme, garant des traditions, adoptent la modernité dans les limites raisonnables, ce qui n'est pas le cas des parvenus. Ces derniers sont méprisés par le vieux qui voit en eux des corrompus qui trompent et flouent le peuple. يعني الرومون كيتحدث لنا على واحد الزوج والزوجة ديالو اللي عايشين في واحد السعادة رغم أنهم بدون أطفال، وهما دي فيو يعني عجوز، رجل عجوز ومرأة عجوز. كيذكر لنا كذلك الصديق ديالو رضوان اللي كان عايش في لا فرانس ورجع للمغرب. كيذكر لنا كذلك أن هاد السيد، هاد لو فيو اللي هو الشخصية الرئيسية، كان كيتحدث باللغتين العربية والأمازيغية. في الفقرة الثانية بان التناقض ما بين المودرنيتي والتراديسيون، يعني ما بين التقاليد والمعاصرة. اللي هاد المعاصرة اللي دخلت على المدينة اللي مازال نشوفوها في ليطيم، واللي ما حبهاش هاد بوشعيب، يعني ما لاقتلوش هاد المعاصرة ولا هاد الحداثة اللي دخلت على الفيلاج ديالو. نفوتو نتعرفو على ليطيم. عندنا لا في اون هارموني افيك لا ناتير، يعني واحد الحياة في اندماج مع الطبيعة، يعني واحد الحياة مصالحة للطبيعة اللي كانوا كيعيشوها هاد لي فيو بجوج. كاين لا تراديسيون الى مودرنيتي اللي تكلمنا عليهم، يعني التقاليد والحداثة والمظاهر ديالهم والسلبيات ديالهم والإيجابيات ديالهم لكل شخص. بالنسبة لي فيو كانوا كيحبوا لي تراديسيون بقاو متعلقين بهم إلى حد ما. عندنا لي كونديسيون دو لا فام أولا ليماج دو لا فام، كيفاش ظهرت لنا لا فام يعني المرأة المغربية من داخل الرومو، كيفاش وصفها الكاتب وشنو القيم اللي وصفها بها. عندنا لا سوبرستيسيون ولا الخرافات اللي كانوا في بعض المراحل ديال هذا الرومو، يعني تذكر في الكثير من المناسبات.
عبارات لها علاقة بالخرافات، أن لا بوليغامي أو تعدد الزوجات اللي كانوا شي شخصيات يعني هما اللي بحال إحدى الشخصيات كان واحد الشخصيات كان مزوج بتروا فام، يعني بثلاثة ديال الزوجات، وهذا حتى هو نقدر نحسبوه طعم لاغ أو الفن ما بين الكتابات وما بين الشعر ما بين الغناء. وقس على ذلك أن الأمازيغيتي أو الأمازيغية أو البربرية، يعني الناس تحدث على هاد الثقافة باللغة ديالها بلافي ديالها. يعني هادو هما لي طيم اللي باينين في الرومون، اللي هما المحاور الأساسية ولا المواضيع اللي نساق فيهم المضمون ديال الرومون كامل. نفوتو دابا نشوفو الشخصيات. عندنا بوشعيب le héros du roman. C'est un vieux qui avait beaucoup voyagé dans le nord et dans une partie d'Europe à la recherche d'une fortune qu'il n'a pas trouvée. Il était un homme lettré et un croyant exemplaire. بوشعيب يعني هو لو فيو، هو الشخصية الرئيسية، هو البطل ديال الرواية أو الرومان. يعني سافر في بزاف ديال المناطق في المغرب وفي أوروبا بحثا عن واحد الثروة أو واحد رأس مال، واللي موصلوش هو توصف يعني من الناحية الثقافية أنه واحد الإنسان مثقف، واحد المؤمن نموذجي. أن لا في l'épouse des vieux venue d'un village lointain, généreuse et attachée aux traditions. Elle rejette la modernité فالسينوس. هادي الزوجة ديال الشخصية الرئيسية، يعني هادو هما الجوج ديال الشخصيات الرئيسية اللي هما لي دو فيو أورو. إل إيتي أن فيو كوبل أورو هما الجوج. أيها الإنسانة كريمة، يعني في ديال الصفات ديالها ولا المظاهر ديالها. هي لا تحب المودرنيتي أو المعاصرة. كذلك نفوتو نشوفو شخصية أخرى. عندنا تلاكويت la vie voisine du couple. C'est une sainte aimée respectée par le voisinage. Elle sait lire et écrire couramment l'arabe classique et le berbère. Cette vieille pouvait aussi soigner les gens traditionnellement. هادي الجارة ديالهم ديال هاد الكوبل، يعني محترمة من طرف الجيران ديالها، كتعرف تكتب بالأمازيغية والعربية، وتقدر تا تداوي كما كنقولو بالدارجة، تقدر تداوي بطريقة كلاسيكية ولا بالطب الكلاسيكي. نفوتو نشوفو لي توارد. عندنا ce sont des nomades qui possèdent des immenses troupeaux mais qui ne mangent pratiquement pas la viande. Ils vivent de lait, de chamel et de date. Leurs femmes sont lettrées, ils les écrivent assez fina, elles composent des poèmes et des chansons. هادو عندي توارج عندهم هما كيرعاو عندهم واحد قطيع من الأغنام، قطعان من الأغنام هما الطوارق باللغة العربية. كيرحلو بهم من هنا لهنا، كيعيشو على التمر وحليب الناقة. الزوجات ديالهم يعني كيعرفو كيكتبو الشعر والغناء كذلك. هادو الأوصاف ديال لي بيرسوناج. شوفو المقدم. Il a fait la prison pour trafic de kif. Ce trafic n'en a pas enrichi. Il est revenu avec sa femme arabe qu'il a totalement berbérisée. هذا المقدم كان دوز الحبس لأنه كان كيدير الترافيك في الكيف، اللي موصلوش لواحد المستوى يعني اقتصادي مزيان، يعني رغم الترافيك ديالو
الزوجة ديالو عربية وأصبحت يعني أمازيغية بعد الزواج، يعني أصبحت من ناحية الكلام ديالها والثقافة ديالها تبدلت. نفوتو نشوفو لو جونوا سالم، le fils de Ferblanti fabriquait aussi des sandales à 100 000 de caoutchouc. هذا الابن ديال فيربلانتي أولا صانع الأشياء من الحديد، الصفائح الحديدية. شوفوا غضوان سيلاميد وشعيب النيميكي كيدفوني أن الفيستيسور، يعني هذا الصديق ديالو اللي كان في فرنسا ومنين رجع ولا واحد المستثمر، يعني ولا كيستثمر. أن لو guide touristique c'est un polyglotte né au village. Il habite le chef-lieu où se trouve l'administration du soc. Il a une femme et des enfants au village, et notre femme et enfant à Tiznit, et une troisième épouse au soc. Le vieux parle de louer un terme de baroudeur et de ventierie. يعني هذا واحد الجيد توريستيك، يعني واحد المرشد سياحي كيعرف اللغات بزاف وعنده 3 فام. يعني هنا كتمثل لنا لا بوليغامي او تعدد الزوجات. عنده 3 فام 3 زوجات. ووصفوا لو فيو او الشخصيه الرئيسيه وصفوا بانه واحد المغامر. نفوتو نشوفو لو سيركونسيسور avec une longue barbe blanche vêtue comme un imam, et elle portait un impeccable turban à rayures dorées doulinées de vie. هذا الختان ولا اللي كيطهر الدراري. عنده لحية بيضاء، لحية كبيرة بيضاء، وكيلبس بحال اللبسة ديال شي إمام. Amzil, homme de la force de l'âge, maigre et grand, qui avait été de son temps l'unique maréchal ferrant du village. كان في دروات الحياة ديالو، يعني في أحسن دروة. وكان الوحيد اللي كيحدد الصفائح ديال الأحصنة في الفيلاج ولا في داك القرية. عندنا حاج الحسن بيان فيتور دامزيل أولا المساعد ديال أمزيل، يعني ساعدوه بزاف ديال الأشياء. L'adjudant, un homme honnête et travailleur, il a invité le vieux à la circoncision de ses 2 fils. هذا أجودان، هذا الإنسان مزيان ومجد. كان عرض على الشخصية الرئيسية اللي هو لو فيو، عرض عليه في الطهارة ديال الأولاد ديالو بجوج. Au moins, c'est un vieux marié avec une jeune de 18 ans. Il est l'ami des parvenus, leur homme à tout faire et leur guide de chasse. Il a été dédommagé par ces messieurs suite à l'incendie de son verger. وواحد العجوز كان عاود الزواج تا هو بواحد الزوجة عندها 18 سنة، وبعد الحريق ديال الحقل ديالو لي بارفوني عاودوه مقابل الصمت ديالو. عندنا إيموساك، un sac qui avait son tombeau près de la Madirsa. Il avait peut-être été un chef de زاوية. هذا واحد الوالي كما كنقولوا، واحد الوالي صالح، القبور ديالو كان قريب من المدرسة، وكانوا كيحسبوه بحال شي شيخ ديال الزاوية. خوبان، un ami de Bouchaïb, il avait offert la porte-plume à Bouchaïb. Il lui apportait aussi des cahiers, des crayons de couleur et des biscuits quand il venait au village. Il était stérile et il est mort à sa fille devant sa boutique. Sa veuve s'est mariée et a eu des enfants. هذا الصديق ديال بوشعيب اللي هو الشخصية الرئيسية. كان جاب له دفاتر وأقلام وعدة أشياء، مقلامة ملي كان كيجي للفيلاج. هو واحد الإنسان عاقل، يعني مكيولش. ومن بعد
الوفاة ديالو حدا الحانوت ديالو أو حدا البوتيك ديالو. من بعدها كانت الزوجة ديالو ولا الأرملة ديالو عاودت الزواج ودارت أولاد لأنه هو ديجا كان عاقم. نشوفو دابا الكادر سباسيو تومبوريل. عندنا لو طون أولا الزمان. لو طون ريست امبريسي دو لو ميزير و نو نافون با دو دات اكزاكت. يعني لو طون مكانش محدد بواحد الطريقة مفصلة ولا بريسي. عندنا دي زانديكاتور بحال دوبوي سون روتور باي لو سوك hebdomadaire tous les mercredis etc. يعني كاين محددات أو دي زانديكاتور فقط. عندنا نشوفو لو ليو. L'espace ici est un espace noble qui met en valeur les ruines oubliées en le comparant aux édifices modernes. La vallée est un endroit important qui contient les décombres des anciens et le nouveau bâtiment moderne des riches. يعني واحد ليسباس دوبل ما بين الحياة التقليدية اللي كانت في الأول ولا الكلاسيكية وما بين لا مودرنيتي أو الحداثة، ما بين العمارات اللي جاو تبناو في الفيلاج وقس على ذلك من مظاهر الحداثة. عندنا بعض الأمكنة كازابلانكا مازاغا لوغوب وقس على ذلك هما ظهروا داخل الرامو كمحددات ديال المكان. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعد ما تعرفنا على الغيزيمي، على النوع ديال الرومو الكاتب، تعرفنا على لي بيرسوناج برينسيبو سيكوندير، بعد ما تعرفنا على لي تيم او المواضيع التي تطرق على هذا الرومو والزمكان ديال الاحداث. بهذا كنكونوا وصلنا لنهاية الدرس ونهاية الفيديو، على امل اللقاء بكم في درس جديد وفيديو جديد. ما تنسوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وديروا اشتراك باش توصلوا بالفيديوهات اللي جايين. ومع السلامة.